السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا إن شاء الله نكمل الدروس ديال الالغوريثم. كنا وصلنا حد لي كونديسيون أولا لي تيست، وقلنا بأني لي تيست في الالغوريثم فكنديروهم بالطريقة التالية، يعني الطريقة البسيطة ديال لي تيست. دونك سي متبوعين بواحد لا كونديسيون alors et groupe d'instructions à exécuter si la condition est vraie. Donc il a quand la condition vraie ça veut dire صحيحة فغادي exécuter هاد الجروب ديال les instructions. sinon بمعنى في الحالة إلا كانت لا كونديسيون ماشي فري فكان اكزيكوتيو هاد الجروب ديال لي كونديسيون وكنسدو لا كونديسيون بفان سي. قلنا ماشي بالضرورة تكون عندنا سينو، ممكن انني نكون باغي اكزيكوتي واحد لي انستركسيون فقط الا كانت هاد لا كونديسيون فري، ولا ما كانتش فري فما كنبغي ندير حتى حاجة. انا داك ما كنديرش سينو وكنسد لا كونديسيون ديريكتومون بفان سي. الا كنت باغي ندير واحد لو تريتمون الا كانت لا كونديسيون فري وتريتمون واحد اخر الا كانت لا كونديسيون فوس فكندير سي لا كونديسيون الور جروب دانستركسيون سينو جروب دانستركسيون فان سي. فهاد الحاله فهاد الكود اللي مكتوب هنايا غادي تيكزيكوتا الا كانت لا كونديسيون فري، والا كانت فو غادي تيكزيكوتا هاد الاخر، يعني واحد فيهم غادي تيكزيكوتا اوبليغاتوارمون. قبل ما ندوزو الموضوع ديال هاد لا فيديو اللي هو لي كونديسيون افيك بليزيور كا، يعني ملي تكون عندي ماشي غير سينو وحده عندي بليزيور كا، فغادي نهضروا على هاد لا كونديسيون. فقلنا بين هاد لي انستركسيون كيتيكزيكوتاو الا كانت لا كونديسيون فري. كانت لا كونديسيون فري بمعنى انها تحققات. مثلا عندنا سي، عندنا ا باغ اكزومبل اي بي اون اونتيي. A par exemple فيها 15 et B فيها مثلا 12. D'accord. إلا درت si A supérieur à B alors écrire par exemple A fancy. إلا كانت A vraiment كبر من B فالنتيجة ديال هاد لا كونديسيون كتكون فري، وإلا ما كانتش أكبر من بي فالنتيجة ديال هاد لا كونديسيون كتكون فو. باش كتفكرنا هادي يا إما فري يا إما فو، بحال كنهضروا على لي بوليان. إلا عقلتوا على ملي هضرنا على لي فاريابل وعلى لي تيب فقلنا كاين واحد لو تيب سميتو بوليان اللي كياخد يا فري يا فو. فحتى الحالة ديال هاد لا كونديسيون لاحظوا بأني إما كتكون فري إما كتكون فو، ما يمكنش تكون شي حاجه واحده اخرى، يا اما كتحقق هاد لا كونديسيون يا اما ما كتحققش. الا كانت ا اكبر قطعا من بي فغادي تكون لا كونديسيون فري. كانت ا صغر من بي او لا ا كتساوي بي يعني لا كونديسيون ما كتحققش فكتكون فو. اذا هاد لا كونديسيون فكتاخذ فري ولا فو بحالها بحال لي بوليان. وفي حقيقه الامر فهذا بوليان سي ان بوليان، بمعنى ممكن نبدل هادشي اللي مكتوب هنايا بان بوليان. نعاود نكتب واحد الالغوريثم ديال ا اي بي. دونك غنديرو الغوريثم باغ اكزومبل تيست ونديرو فيه ا بي اون اونتيي ديبي. دونك écrire taper A écrire taper B فغادي ما نكتبهمش بور لو مومون باش ما نطولش في لا فيديو. فغادي ندير lire A tout court lire B بمعنى ان اليوتيليزاتور عطاني A وعطاني B. غادي نقول له si A est supérieur à B alors écrire A. إلا كانت أكبر من B غنكتبو A. sinon إلا ما كانتش أكبر من B غادي نكتبو écrire B. fancy. هاد الالغوريثم اللي انا كتبت هكا فممكن نكتبو بطريقه واحده اخرى. شنو هي الطريقه؟ هي انني نديكلاري واحد البوليان. غندير باغ اكزومبل تي اون بوليان. داكوغ. التي اللي هو اون بوليان شنو غادي نحط فيه؟ بيان سير من بعد ما ناخذ ا ومن بعد ما ناخذ بي تي غنحط فيها ا اكبر من بي. عقلتوا بين قلنا ا اكبر من بي فيها فري ولا فيها فو، بمعنى انها كتحول هذه لواحد البوليان وكتعطيني واحد النتيجه.
اذا ا اكبر من بي هذه كومباريزون اللي غادي تعطيني فري ولا تعطيني فو. من بعد غادي نتيستي على هاد تي، الا كان سي تي ايكالا فري، واللي الا كان ملي كنقولوا سي تي ايكالا فري فممكن نتخلى على هذيك ايكالا فري، يعني ما غاديش نتيستي واش كيساوي فري، حيت حتى هنايا ما قلناش سي ا اكبر من بي كتساوي فري، خليناها بحال هكاك. حتى البوليان تي ممكن نقول له سي تي الوغ، بمعنى الا كان تي كيساوي فري écrire A. Sinon, écrire B. سينون شنو كتعني؟ الا كان تي فيه فو بمعنى ان لا كونديسيون ما تحققاتش، حيت ملي غادي نيكزيكوتي هاد لانستركسيون بمعنى ان ا اكبر من بي فغادي تعطيني يا فري يا فو، وغادي تستوكا في هاد الفاريابل اللي هو تي. من بعد كنتيستي على تي، سي تي كتعني سي تي ايكالا فري الور ايكريغ ا سينون ايكريغ بي. كانت هادي فقط بين قوسين باش نعرفوا شنو هما لي كونديسيون والعلاقه اللي بيناتهم وما بين لي بوليان، باش حتى الا لقيتو سي تي وكان تي دو تيب بوليان تفهموا شنو كنقصدوا به، بين كنقصدوا الا كان تي كيساوي فري. دونك هذه كانت النقطه الاولى اللي بغيت نناقشها معكم في هذا الفيديو. عاد ندوزو لا بارتي الثانيه اللي هي قلنا لي كونديسيون الا كانوا عندي حالات متعدده. بحالاش مثلا هاد الحالات المتعدده، لنفترض مثلا ان ليوتيليزاتور غادي يعطيني غيعطيني واحد لا كولور، وانا على حسب هذاك لا كولور باغي ندير واحد لو تريتمون. دونك غنقول له طابي ان كولور، غيكتب لي مثلا نوار غوج جون فير، هو غيكتب شي حاجه. مثلا انا محدد له الالوان، غنقول له اعطيني واحد اللون يا احمر يا ازرق يا خضر يا صفر، يعني 4 ديال الالوان اللي غادي يدخل لي. من بعد خصني نشوف شنو دخل، واش غوج واش نوار دونك عندي حالات متعدده في هاد لا كونديسيون. كيفاش غادي نتريتيو هاد الحاله؟ اذا غادي نكتبوا algorithme اسميو باغ اكزومبل كولور. شنو عندنا الفاريابل اللي غادي نستوكيو فيه لا كولور، بمعنى انه غادي يكون دو تيب شين دو كاركتير. غنسميو باغ اكزومبل كولور اون شين دو كاركتير، اون شين دو كاركتير. دونك هذا الفاريابل الوحيد اللي حنا محتاجين اي ديبي. Donc écrire, taper une couleur. Donc غنطلب من l'utilisateur يعطيني واحد اللون ونقراه ونحطو في لا فاريابل couleur. lire couleur. Donc الا كان دونك غنبقى نتيستي على لا كولور اللي عطاني، نقول له الا كان روج écrire vous avez choisi rouge، الا كان نوار vous avez choisi noir etc. ف بدايه الامر كيبان بيني غادي ندير بليزيور كونديسيون بحال غنكتبها في ورقه واحده اخرى باش نرجع لهاد الورقه. فكيبان بيني غادي ندير سي كولور ايغال نوار، يعني هكا لانه قلنا اون شين دو كاركتير. alors écrire noir vous avez choisi noir. فانسي ونسالي لا كونديسيون. من بعد غادي ندير سي couleur égale rouge alors écrire vous avez choisi le rouge. نكتبو tout simplement rouge. فانسي ainsi de suite. نبقى غادي هكا بلي كونديسيون، بمعنى الا كانت نوار كتب ليا هادي، ما كانش نوار فهادشي قلنا ما غاديش يتيكزيكوتا، ما غادي يديهاش فيها البيسي. الا كانت الكولور غوج كتب لي هادشي، الا كان ونبقى غادي كندير بحال هكا، وفي كل مره غادي ندير سي فانسي حيت قلنا اي سي فتحناها خصنا نسدوها. دونك هكا غادي يكون الكود طويل وغادي يكون ماشي مقرو، ماشي هذه هي الطريقه المثلى باش كنتريتيو لي كا ديال لي كونديسيون الا كانوا كثارين، وانما كنديروا سي كولور est égal à noir. الا كان لا كولور اللي اختار ليوتيليزاتور نوار alors écrire tu as choisi.
لو نوار. داكوغ، هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية إلا ما كانش نوار فما كنديروش فانسي ونديرو كونديسيون واحدة أخرى، وإنما كنديرو سينون سي. يعني ما كانش نوار وكان شنو؟ سينون سي لا كولور est égale à rouge, alors écrire tu as choisi le rouge. Sinon, si la couleur est égale à jaune, alors écrire et ainsi de suite. Sinon, si la condition, alors les instructions à exécuter. كنسالي لي كا كاملين سينون سي سينون سي سينون سي حتى كنسالي وكنسد فان سي، بمعنى عندي كونديسيون وحده كتبدا من سي وكتسالي من فان سي، وفي وسط منها كاينين دي كونديسيون وحده اخرى، ولكن في هاد لي كونديسيون كاملين راه وحده فقط اللي غادي يدخل ليها، ما يمكنش يدخل ليهم بجوج. الا كانت لا كولور نوار غيدخل لها، ما دخلهاش غيتيستي واش هو غوج، دخل ليها فتبارك الله، ما دخلهاش غيتيستي واش جون. الا دخل ليها هي هذيك ما دخلش غيدوز لا كونديسيون الثانيه. لنفترض ان لا كولور كانت نوار، دونك غادي يدخل غيتيستي واش هي نوار، فريمون غيلقاها نوار، غيدخل افيشي لينا تي شوازي لو نوار. من بعد شنو غادي يدير؟ صافي دخلنا لهاد لا كونديسيون، دونك غيخرج في حالته وينقز من بعد فانسي. لي زوتر كونديسيون ما غاديش يديها فيهم، كيدخل الكونديسيون وحده، وهذا الشيء اللي كاين حتى في لي لونغاج دو بروغراماسيون. فقلنا باني كنشوفوا الحوايج اللي هما فالابل في لي لونغاج دو بروغراماسيون، لكن انا ما غاديش نعكز، وكل مره غنفكركم بان هذا الشيء اللي كاين في لي لونغاج دو بروغراماسيون. الا ما كانتش لا كولور نوار ما غيدخلش لهادي، لقاها بيني غوج، غيدخل ويكزيكوتي هذا الشيء ويكتب لينا تو شوازي لو غوج، وما غيديهاش في لي كونديسيون الاخرين، وغيخرج ويكمل ليكزيكسيون من بعد فانسي. دونك نتمنى ان الامر يكون واضح. غادي نخدم معكم تمرين واحد اخر، وما غاديش نعطيكم تمارين اللي تخدموهم بوحديتكم، لان الامر بالنسبه ليا ما كيتطلبش انكم ديروا دي زيكزيرسيس، الامر بسيط فقط. من بعد ما كنا كنديروا سينون فولينا كنديروا سينون سي سينون سي سينون سي، وكل مره كنديروا حالات وحدين اخرين. التمرين اللي بغينا نديرو وهو اننا غادي نطلبوا من ليوتيليزاتور درجه الحراره ديال الماء، وغادي نشوفوا شنو هي الحاله ديال الماء في هذيك الحاله. حنا عارفين باني من 0 ل 100 فكيكون على شكل ماء، من 100 للفوق فكيكون غاز، ومن 100 لتحت فكيتجمد وكيولي سولب. دونك حنا غادي نطلبوا من ليوتيليزاتور، والليوتيليزاتور كما قلنا هو المستعمل ديال لابليكاسيون، فغادي نطلبوا منه يعطينا درجه الحراره. حنا غادي نعطيوه الحاله ديال الماء كيفاش دايره. يمكن لكم توقفوا الفيديو وتخدموا التمرين، ومن بعد انكم تكملوا معايا التمرين اللي انا غادي نصاوب دابا. دونك الغوريثم نسميوه باغ اكزومبل ايتا او، حاله ديال الماء. محتاجين تمرين واحد، محتاجين فاريابل واحد اللي هو درجه الحراره، غنسميوها باغ اكزومبل دوغري، ولا فقط دي او جي اون اونتي. دونك غيعطينا واحد الرقم، واحد العدد اللي هو درجات الحراره ديبي. داكوغ، دونك اول حاجه نطلبوا من ليوتيليزاتور يعطينا درجات الحراره، écrire taper le degré ou la valeur, le degré de la température. Donc taper le degré de la température. Donc on a un simple message, lire DEG. Donc هذا degré اللي حنا درنا. من بعد غادي نديرو les conditions ديالنا. si دونك هذا التمرين غادي يكون هو توطئه لداكشي اللي بغينا نشوفو في الفيديو القادم ان شاء الله. سي دي او جي اصغر من 0، alors écrire، نكتبو par exemple c'est du glace.
دونك إلا كان قل من صفر فهو غادي يكون متجمد. سينون سي دوغري كبر قطعا من 100 alors إلا كان أكبر قطعا من 100 écrire c'est la vapeur par exemple. دونك غادي يكون على سائل على شكل بخار. آخر حاجة وهي سينون. دونك ما كانش صغر من صفر ما كانش كبر من 100 كتبقى الحالة واحدة أخرى. ما يمكنش يكون هو ماشي صغر من صفر وماشي كبر من 100 إذا ما بين صفر و100. الحالة التالية كنديروا لها سينون. ما دخل لهادي ما دخل لهادي إذا غيدخل لهادي. لكن ماشي بالضرورة دائما كتكون سينون. حيت إلا لاحظتوا هنايا في التمرين ديال لي كولور بقينا كنديروا الحالات. يعني ممكن يدخل لهاد الحالات ممكن ما يدخل حتى وحده. لنفترض انني داير نوار روج جون وبلو وهو عطاني فيغ. ما كاينش عندي هاد الحاله هنايا ما غادي يدخل حتى حاله. لكن في هاد الحاله اللي انا داير هنايا فغيدخل لان يا غيدخل لهادي يا غيدخل لهادي. ما دخل حتى وحده فيهم غيدخل لهادي اوبليغاتوارمون لان ما فيهاش كونديسيون فيها سينون تو كور. بمعنى الا كان دوغري صغر من صفر دخل لهنايا ما كانش صغر من صفر وكان كبر من 100 غيدخل لهنايا. حتى وحده في هادو ما تحققات اذا غادي يدخل لهنايا. لكن اتونسيون في هاد النوع ديال لي كونديسيون فما كنديرهم حتى كنكون متاكد بيني لا فالور اللي هي في هاد الحاله دوغ فاوبليغاتوارمون راها غتاخذ واحد لا فالور من هادو. ما يمكنش تخرج على هادو. انا داك ممكن انني نخدم باريحيه بهاد الطريقه هادي. سينون écrire c'est de l'eau فانسي سدينا سي عندنا سي وحده فخصها تسد وغنسدو الالغوريثم بفهم. كاينه طريقه واحده اخرى باش غادي نكتب هاد التمرين باستعمال لي كونديسيون كاملين. يعني حتى هنايا تكون سينون سي لكن مازال ما شفنا هاد الطريقه وهي لي كونديسيون كومبوزي واللي غادي نشوفوها ان شاء الله في الفيديو القادم. الى ذلك الحين ما تنساوش ديروا لايك الى عجبكم الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.